اي وين رايح يا علي وين بعدك يا هولي، اي وين رايح يا علي وين بعدك يا هولي، وراح تترك داخلي نارك لهيبه. وين رايح يا علي وين بعدك يا هولي، وراح تترك داخلي نارك لهيبه. ارواحتك زينب ترانا دللتني، وانا صد وانا انطي وجهي لو عفتني، تريد نصبر يا صبر بطالبتني، وانت رايح للمنية خبرتني. شلون تلقى الخبر ليش يا فارس مضر، شلون تلقى الخبر ليش يا فارس مضر، او راح تترك داخلي نارك لهيبه، او راح تترك داخلي نارك لهيبه. اي وين رايح يا علي وين بعدك يا هولي، وراح تترك داخلي نارك لهيبه. وين رايح يا علي وين بعدك يا هولي، وراح تترك داخلي نارك لهيبه. يا علي وساعات الموادع أليمة، وانت تصيح الناس بالمسجد جريمة، بالسماوات اسمع الصرخة العظيمة، هدمت أركان دين الله ضيمة. الصوت من سابع سمه طاح حما يلحمه، صوت من سابع سمه طاح حما يلحمه، وراح تترك داخلي نارك لهيبه، وراح تترك داخلي نارك لهيبه يا علي. اي وين رايح يا علي؟ البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر. حيدر هاجر. وين رايح يا علي وين بعدك يا هولي، وراح تترك داخلي نارك لهيبه. يا علي قعد لا تسد عينك دخيله، زينب العد راسك انا لاشتكيله، ابداعة الزهرة قعد وحضن بشليله، كافي قطعت القلب ما بي حيلك. يقوم بس يا حيدره شوف حاله قدره، قوم بس يا حيدره شوف حاله قدره، وراح تترك داخلي نارك لهيبه، وراح تترك داخلي نارك لهيبه. اي وين رايح يا علي وين بعدك يا هولي، وراح تترك داخلي نارك لهيبه. وين رايح يا علي وين بعدك يا هولي، وراح تترك داخلي نارك لهيبه. ويا ابويا العيد جو سود الليالي، هيبة البيت انت من تمشيش بقالي، هيا مصدر هيبة وعز ودلالي، اجا العيد وبيتنا من الفرحة خالي. عيد عندك بالسمه هناك يمك فاطمة، عيد عندك بالسمه هناك يمك فاطمة، وراح تترك داخلي نارك لهيبة، وراح تترك داخلي نارك لهيبة يا علي يا علي يا علي.